هم اجوا من هنا بيكمات 4، الانترات 2، اجوا طبوا يرمون خارق حارق، ظل يرمون يعني قدامهم يرمون. انا بالسيارة اسوق وابني بصفي، ظل يطبل الرصاص من الجامه الخلفية الى الامامية يطلع، بس انا دبيت اروح على ابني، نزلت من باب السدر سحلته بس هو شردت بالفرع، حرقوا هم السيارة بالرمي وطبوا هم هيجي ناس مدنيين لابسين كابوي وتراكات وتشاديش وحتى خاكي لابسين فيهم. جيت اطفيها انت وحرقوا ورموا. انا جيت اطفيها تو اشتعلت بس ما قدر، ظلوا يرمون علي قريبين هنا وصلوا بعد. عفت شرطه ذولي شردوا. سيارات مدنية. الله يعوض ان شاء الله. الله يعوض. سلام. احنا نسال الخيرين. الله ينتقم منهم. نسال الخيرين اللي عنده لا يقصر، وهذا الولد معروف. لا يا اخوي.